تنسمع شي واحد تيهضر، ياك ما كاينش واحد في الخرجه ولا ياك ما هيش هادي. اعوذ بالله من الشيطان. دابا انا وصلت للدخله ديال البرايم، هي هذه، هي عندها جوج دخلات. الدخلة الاولى هي هذه فين كاين هنايا هاد الحبس، وباقي الشمع هنايا لاصق كما تشوفوا اخوتي. المهم راكم عارفين دوك المعتقدات، الله يهدي بنادم. تيخلع والله حتى تيخلع الخوت، ماشي تيخلع، عنده واحد الهيبة. هاد الصورة هذا عنده واحد الهيبة، شوف كي داير، فيه كحل من الفوق، كحل من التحت، والوسط من هنا بياض. موراك تاريخ قديم عريق بزاف في الجذور، وقدامك هنايا البحر والرميله زوينة الخوت. اش كدايره الرميله؟ واش عايش تقلب عليه؟ واجي لهنا فين غادي؟ هاج هاج هاج. السلام عليكم يا أهل المقابر، أنتم السابقون ونحن اللاحقون. يا ربي تبعنا لهم مسلمين. بزاف الناس في les commentaires كانوا يشوفوني شندوز من هنايا تيقولوا لي كاع ما كتقول الدعاء، راه ماشي بالضرورة نقولوه وتسمعوه نتوما، تقولوه في نفسك، ماشي مهم تجربيه. وانا علاش عاود دابا من هنايا ونصور لكم هاد اللقطة؟ على وديت داك القبر اللي كنا صورناه في الفيديو اللي فات اللي لقيناه رايب، درنا نداء، ما عرفناش هاد النداء واش وصل ولا لا. دابا نمشيو نكتشفوا واش صايبوه ولا باقي ما صايبوه. ولكن للاسف الخوت باقي ما صايبوه ما والو، هو باقي كيف ما هو، حتى القبورة اللي حداه باقي كيف ما هما، ها انتم كما تشوفوا باقي كما هو، ما تحركاش منه حتى شي حاجة. وباقيين هادو اللي حداه حتى هما هادو، لا حول ولا قوة الا بالله. الا كان شي حد من العائلة ديال هاد السيد ولا هاد السيدة الله يرحمها مسكين وتعرف على القبر، ها يجيو يصايبوه. حنا راه ما لقينا له جهد الخوت، ما كرهناش، كانت الامكانية راه نصايبوه حنايا في سبيل الله. اودي غتشوف تتعيا وكتقول لا حول ولا قوة إلا بالله، والله إلا لا حول ولا قوة إلا بالله. ولا كان شي محسن مسكين بغى يتطوع غيجيو ويصايبوا، راه أجره كبير عند الله. هذا هو اللي كاين اخوتي. المهم الخوت انا وسط المقابر هاد البلاصة اللي تندوز منها، بغيت نوضح واحد الحاجة. الناس بزاف اللي شفتهم في les commentaires تيقول لي لا ما خاصكش تدوز من تما كتعفط على المقابر. انا غنوريكم بالضبط منين تندوزو الخوت باش تعرفوا باننا ما تنعفطوا على حتى شي قبر والو، دايرة طريقه هادي. ها انتم الخوت كما تشوفوا ما قايسين حتى شي قبر، حنا غاديين في الطريق، ها هي الطريق هادي، ها هي الطريق، قيسوا حتى شي قبر، كتبقى غادي نيشان حتى كتخرج ليه. ها انتم بحال غاديين معايا دابا، انتم الخوت كتشوفوا ما تنقيسوا حتى شي قبر والو. هذا هي التوضيح وصافي، حيت شي ناس تيبقاو يديروا شي كومونتيرات تبداو يحلوا ويفصلوا هما ما عارفينش الواقع. هذه هي الاشارة وصافي اخوتي. شوف هنا سبحان الله الخوت، هاد الفلوكات هادو كتلقى نص هنا ونص لهيه. دابا هادو كاملين الله يستر لي كانوا تيديروا حادث وسط البحر، صافي تلوحهم البحر هنايا الخوت، كاينين بزاف. شو هادي تبارك الله قداش ايمان، هادي ديال البوليستير، ها هي ديال البوليستير الخوت، شوف ديال البوليستير خفيفة كتكون شوية. واه سبحان الله القوة ديال البحر. شو هادي كي ولات دابا، هذا الوسط ديال الفلوكه. واه سبحان الله، حتى هادي بوليستير، هادي شي خفيفة. راهم الطرف الاخرين كما تشوفوا ليها. وباش تعرفوا الخوت سبحان الله القوة ديال البحر راه ما يمكنش تحبسها، القوة ديال الطبيعة هذاك الشيء الهي سبحان الله. راه فلوكه صعيبة كتكون بواحد الحجم. شو هادي تبارك الله كي تتبان، شو كبيرة، ولكن ملي تيهيج البحر صافي راه ما تيبقاش يضحك البحر كاع، ما تيضحك كاع. هما الطرف الاخرين، شوف الخوت. شوف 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 شحال من فلوك، هادو كاملين لحم البحر. دابا هنا راه غادي يكونوا شي 7 8 الفلوكات تيبانوا ليا كاملين سبحان الله مقسومين من النص بحال هكا. شتي مقسومة من النص. والله الناس اللي ماتوا مساكن في هاد الحوادث هادو ديال البحر الله يرحمهم، والناس اللي فليكيه يحضيو راسهم بشوية عليهم، والرزق راه تيجي، حيت كاين بعض المرات تيكونوا شي فليكيه تيغامروا بحياتهم، واخا البحر تيكون هايج شوية تيغامروا باش يمشيو باش يجيبوا واحد القوس حلال، ولكن كتكون العواقب وخيمة الخوت. ها انتم هاد المنظر هذا راه تيبورش سبحان الله، والله الا تيبورش. وهادي اللي كتشوفوا قدامي هنايا الخوت، انا نقرب لكم شوية، هذا هو الشاطئ ديال البرايمه. المهم مسمى بالبرايمه، هاد البلاصة هادي كتسمى البرايمه، فيها واحد الرملة زوينة حتى هي، واحد المساحة راه غادا حتى لهيه تتقرب تخرجك لسيدي موسى. كاين هنايا الغيران وداكشي ديال، المهم شي ناس الله يهديهم تيديروا داكشي ديال السحر هنايا وداكشي ديال الغرعيشه وداك التخربيق. وهاد الحبس هذا راه كنا درنا فيه فيديو قديم، حبس تحت الارض هذا قديم، راه عنده اكثر من 800 عام ولا. راه كما تشوفوا الناس مخيمين. ان شاء الله غادي يكون واحد الفيديو زوين هنايا باذن الله. واخيرا اليوم الخوت جا النهار اللي غادي نمشي نصور فيه فيديو في البرايمه، حيت بزاف بزاف ديال les commentaires شفتهم تقول لي خويا البرايمه البرايمه البرايمه. هو اليوم جا الوقت ان شاء الله. انا خليتها بالعاني تهبط الماء كما تشوفوا دابا، الماء هابط، شتي الماء راه راجع دابا، واخا هو راه جاي دابا راه تيدخل الماء، ولكن الماء دابا تيدخل ثقيل. donc غادي نمشي للبرايمه نصور لكم البرايمه كاملة الخوت، بلاصة بلاصة، واخا نضرب واحد الجبده ديال الطريق، حيت انا فين جالس في المول لهيه، في المول الكبير، خاصني نضرب الطريق هادي كاملة عاوتاني. وانا ديما الخوت تنبغي نلبي الرغبة ديال المتابعين ديالي شي حاجة اللي مسلكاني انا، اللي كانت مسلكاني غادي نمشي وغادي نصورها لكم. وحنا اليوم كتاب ان شاء الله نصور لكم البرايمه، وان شاء الله الله يوفقنا الخوت. ان شاء الله المنظر كي داير، واو سبحان الله العظيم. voilà خوت، المهم الخوت شي ضربت الطريق طويلة مع دابا ولفت البيكالا. دابا انا وصلت للدخله ديال البرايمه، هي هذه، هي عندها جوج دخلات. الدخلة الاولى هي هذه فين كاين هنايا هذا الحبس، راه كنا درنا فيه فيديو قديم الخوت. هذه هي الدخلة ديال البرايمه الاولى، هي هذه، دخل من هنايا نيشان، ومن هنا غادي ندخل نبدا ان شاء الله هنايا غنمشيو نكتشفو قنت بقنت. ندخل نوريكم بعدا هاد الشراجم انا ديال هاد الحبس هذا، راه درت فيه فيديو قديم، راه كاين الناس اللي شافوه كاين اللي ما شافوهش. انا غادي نخلي لكم ال lien ديالو في ال description. دخلت درت فيه دوره كاملة الخوت هاد الحبس، شي واحد الحرارة خارجه من هنايا، واو ها هو الخوت. راه دخلت حتى لداخل درت فيه دوره كاملة، زوين صراحة والله الا زوين زوين بزاف هاد الحبس هذا. راه بلاصة اثرية تيجيو ليها الناس بزاف، عندها تاريخ قديم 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 ديال الصح. المهم هذا هو الحبس، خاصكم تجيو تزوروا ان شاء الله الخوت. راه كاين الباب ديالو، الدخلة من لها كاين الباب، دخله فابور واش فهمتي، ولا بغيتي تصور عادي ماشي مشكل. بسم الله. دابا غادي نبداو الخوت البرايمه، غادي نبداو من البداية ديالها، من الدخلة. غنبقاو غاديين هاد المسافة هادي كاملة حتى نوريكم البلاصة فين تيدخلوا في الجهة الاخرى، حيت كما قلت لكم عندها جوج بيبان. نبداو من هنايا. هنا راه ملي تيكون طالع الماء الخوت في هاد البلاصة هادي راه ما غاديش تلقى الحجر هنا، ما تيبانش، يولي الماء واصل حتى لهنايا. المهم هنا كاين واحد الغار كما تشوفوا هذا، يا بسم الله. هادشي يجيو هنايا الناس تيبقاو يديروا داكشي ديال الشماع وداك التخربيقه. هو كما تشوفوا هو باقي الشماع هنايا لاصق كما تشوفوا اخوتي. المهم راكم عارفين دوك المعتقدات. الله يهدي بنادم، الله يهدي بنادم والله يسمح لهم. هنايا زوين هاد البلاصه، خاصها شوية ديال النقا، خاصها شوية ديال النقا صراحه. الا طلعتي الفوق فين تطلع الخوت؟ هنا كتطلع على المويلحه، على البحر. كي دايرة الخوت؟ زوينة القضيه، واعرة كما قلت لكم، خاصها شوية ديال النقا. الناس اللي تيجيو يبقاو ينقيو بلاصتهم، يخليوها نقية، ولكن مع من تهضر؟ لا اله الا الله. كاين ماشي كلشي بطبيعة الحال، ولكن كاين شي ناس ما تيتسوقوش، شي يجي يلوح الزبال ويمشي. واش على منظر ري. عرفتي والله ما غادي تلقى الخوت شي بحر في العالم بهذا المنظر هذا ديال البرايم هذه. عرفتي شنو موراك؟ هنا كتبقى جالس موراك التاريخ، موراك تاريخ قديم عريق بزاف في الجذور، وقدامك هنايا البحر. الرميله زوينة الخوت، اش كدايره الرميله؟ الرميله واعرة، التاريخ قديم. وصلت دابا راه كاينه البرايمه مورايا، هي علاش تسمات البرايمه؟ حيت كاينه واحد الدواره فيها الماء تيعوموا فيها الدراري الصغار، تيجيو تيعوموا فيها، واحد الحفرة فيها الماء تيبقى ديما فيها الماء. ولكن ما نصوركمش دابا حيت كاينين تما الناس مع وليداتهم، كاين العيالات. غنخلي نكون راجع ان شاء الله ونوريكم واحد الغار هنايا. ولكن عرفتي شنو؟ مردينو كامل الازبال. شي الخوت، شي واحد الغار كاين هنايا. واو اش كي دايرة الخوت، سبحان الله. شي واحد الحجر راه هو لداخل الخوت، تيبان عنده تاريخ قديم بزاف اصاحبي. بغيت نزيد ندخلكم شوية واخا كاين هنايا الزبل. ها انتم الخوت، ها شوف داك الحجر اللي في السقف لداخل كاع الفوق، شتي كي داير؟ واو. هنايا زوينة التكا بحال هكا ومدرق على راسك، ما واصلك الشمس وانت متكي، يا سلام. قدامك لا البرايم. واو. ولكن عرفتي شنو؟ واحد الريحة واه ما يمكنش. المهم البرايمه تنكونوا راجعين وغادي نتلاح فيها ان شاء الله ونوريها لكم. كاين الناس هنا تيجيو تيخيموا كما تشوفوا، راهم موراي تيديروا الكيطون كدا، هادي تيخيموا، يا سلام داكشي زوين. ولكن دابا حنا خصنا نزيدو نمشيو ليها كاع، نمشيو لقدام نوريكم هذاك. خاصني نمشي نوريكم الغار ديال العيش، خاصني ندخل ليه ضروري، خاصني ندخل تما للداخل. يا سلام. ونوريكم الدروج، الدخلة الثانية ماشي تدخلوا الناس، راه كاين الدخلة اللي هي الدروج اللي قلت لكم غادي نوريها لكم. هذوك الناس اللي تيجيو من سيدي موسى وداك الشيء، هذيك تجيهم دخله ساهله قريبه. حنايا الناس ديال المدينة تيدخلوا من اللور. خويا تحياتي، تحياتي. ها انتم الخوت، شحال على ديكور كي داير. واو كما تتشوفوا الناس هنا تيديروا les tentes ديالهم، تيجيو تيجلسوا تيخيموا tranquille زوين. والرمله ديالو والله حتى واعرة. شو الرملة كي دايرة الخوت؟ الرملة نقية زوينة واعرة. اوه دابا الخوت وصلت للاخر كاع. شوف واحد الحجر هنا كي داير اصاحبي، واحد الصور، هاد الصور هذا كامل تيخلع والله حتى تيخلع الخوت، ماشي تيخلع، عنده واحد الهيبة. هاد الصور هذا عنده واحد الهيبة. شوف كي داير، فيه كحل من الفوق، كحل من التحت، والوسط من هنا ابيض. شو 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 سبحان الله الخوت. دابا انا كنت باغي نطلع من لهيا وندخل من هذاك الغار ديال عيشه وندوز من هنا ونخرج من هاد البلاصة هادي. الدراري هما جالسين هنايا ما بغيتش نبينهم، donc غادي نمشي وغادي ندخل حتى تما الغار ديال عيشه. غادي ندير هاد المرة بالعكس، غندخل من هنا ونحاول نخرجوا من ليه. ولكن عرفتي شنو؟ هز معايا واحد ال batterie، عندي batterie الخوت جايبو معايا، دايرو في جيبي وتما كاين الماء، خفت لا ال batterie يدخل ليه الماء مشكلة، ما عرفتش كيفاش ندير، نخشي واقيلا تحت الكاسكيط. هانتوما الخوت هادي هي الطريقة اللي ندير. ال batterie كنت خاشيه في جيبي ما خاصوش يفزق، نديرو هنايا واللي ليها ليها. صافي مزيان، نزير الكاسكيطه باش ما يطيحش ليا صافي، وندخل يا بسم الله. خصني تنضادر شي هما نحيدهم نديرهم هنا، ولا نضادر نديرهم في جيب، خصهم تخشيو في الجيب غاليين شوية صافي، ونتوكلوا على الله. دابا نمشيو ندخلو يا بسم الله يا ربي دير شي تاويل الخير. ندخلو لاخطر غار دابا الخوت، كلشي تيخاف من هاد الغار، بنادم ما تيقربش لهاد البلاصة هادي، ولكن هنايا غادي. غنسمي الله وغادي ندخل ونشوفوا فين غادي نخرجوا في الجهة الاخرى فين تخرجنا. يا بسم الله. المهم الخوت غادي نبداو دابا ندخلوا من هنايا. هذه هي الدخلة. واو يا بسم الله بسم الله يا ربي يا ربي السلامة يا ربي. واحد الريح خارج سخون الخوت. شو كاين البقايا ديال الشمع وداك الشيء، كاين البقايا هنا في الجناب. ريح يا ربي السلام. ودابا حنا الخوت رسميا دخلنا للغار ديال عائشة. ها هو شي واحد خارج من الهيب ولا غير الماء. ري تنسمع شي واحد تيهضر، ياك ما كاينش واحد في الخارجة ولا ياك ما عايش هادي. اعوذ بالله من الشيطان. What سمعتو ولا غاوتي يا الخوت؟ شكون اللي كاين تما؟ شكون؟ سمعتو ولا غاوتي يا الخوت؟ بغيت نتبع الصوت هادي. يا ربي السلامة يا واش عايش تقلب عليك. واش لهنا فين غادي؟ اش نقلب عليك. خلعشونا فاهم. صحاب لي عايش ويلي تكوني في الليل مين خرجتي؟ درتي لي لقطة زوينة في الفيديو دابا الخوت. بلاتي بلاتي الخوت راه والله ما متفق مع الدري خويا، متفق معاك. لا انا غير par hasard سمعت الصوت. دابا سمعتيني تنهضر ليه؟ حتى انا سمعت الصوت تهضر هنا. بوجعافر معلم. بوجعافر واش قصير؟ ويلي حل نشوفو داكشي داير. يا سلام مسلوقة تتسلق معنا ملحة. كبيبرين اخي، هذا شي حبيبه زوينة. انا الخوت دابا انا لداخل فين كاين الحيمه ياك؟ كاين حبيبه زوينين اخي معلم ناضي اخي. تبارك الله عليك. والله الا طيارة مني خلعه الخوت بحقر. المهم ما كايناش عيشه فينا هي ما لقيناهاش. خرافات والهضره الخاويه الخوت راكم عارفين. بالليل ان شاء الله غادي نجيو نشوفوها الا كانت نسلموا عليها. ياك اخي سير ان شاء الله. الله يحفظك. فين خرجنا الخوت؟ شوف الخرجه هي على منظر كي داير. يا سلام. والله حتى داك الدري الخوت والله حتى خلعني في الاول، ولكن تنخافوا من الله، الخوف من الله وصح. انا شو اللي بقيت تابع الصوت غادي مدرب، ما عنديش المشكل اللي خرج فيه يا جن يا بنادم، ما عنديش المشكل. ولكن المهم ما تحاولوش تغامروا الخوت بزاف مع هادشي هذا ديال الغيبيات. حنا تنضحكوا حيت عارفين هنا ما كاين حتى شي حاجة، عارفين ما كاين والو. اما باش تغامر بزاف راك شنو وقع مسكين هذاك ايمن سيمباي والدراري قبل منو تا هما شنو وقع عليهم. ولكن راه واحد المنظر هنا الخوت راه ما يمكنش. يا سلام. من خرجت انا الخوت من الليل. ودابا غادي نطلع للجهة الاخرى الخوت ليه، غنمشي نطلع ليها باش نوريكم الدروج من تيهبطوا الناس اللي تيجيو من سيدي موسى. واخا راه جبده ديال الطريق. بعدا تبرد شوية تما في هذاك الغار ديال عيشه. مويا عند عيشه واعرة، مويا عندها صافية. شو على جاكوزي هنايا الخوت كي داير. واو ولكن عامر كله بقى نفوض البحر. صعيب دابا التبريده هنا تكون زوينة، ولكن هاد الشوك هذا بقى نفوض البحر الضربة ديالو خايبة، داير كامل بقى نفوض البحر. Donc ما غاديش نعوم فيه، نعوم حتى نرجع للمولاي ان شاء الله. نمشيو دابا نطلعو من لهيه الخوت. شو الخوت سبحان الله شنو لقيت؟ شنو لا عارف شنو هو هذا يقول لنا شنو هو، شنو هو واش ملحة هذه كتولي بحال هكا؟ ما فهمتش. ها هي عاوتاني هنايا هذه ملحة باينة، ملحة البحر ها هي. ولكن هذا شو كيدير بحال هذاك غزيل البنات وما عرفتش يقولوا ليه. شي سبحان الله كي داير، سبحان الخالق. دابا نطلعو من هذا الحجر هذا واخا عرفتي شنو الخوت مقمقم، واخا تكون لابس. السبرديله تكون لابس الصباط كتحس به في رجليك. اوه زوين. انا الدعوة ماشي هادي الهبطه، ماشي هادي. نمشو. لا ماشي هادي الهبطه، الهبطه كاينه من لهيه. واه المهم كما شفتوا الخوت، الناس اللي تيجيو من سيدي موسى هذه هي الطريق، قريبه ليهم هذه، قريبه بزاف. هنا مورا هاد الصورة راه كاين سيدي بن عاشر. هذه هي الجهة الثانية ديال البرايم الخوت. شوف شو على مساحة كي دايرة، عندها تاريخ قديم حتى هي هاد البلاصة هادي. راه ما الدرج بينا ندوز، خصنا نضرب الدورة من لهيه باش نهبط انا من لهيه. الخوت راه اقسم لكم يمينا، اقسم بالله هذاك الدري الصغير اللي بقى تيغوت ليا في الغار راه ما داير معاه، ما شفتو ما عرفتو ما تنعرفو، اول مرة غادي نشوف. دابا انا سبحان الله كنت في الجهة الاخرى داخل، هو سمعني شتو كان تيصيد ولكن عرفتي والله تخلعني هذيك الغوشه الاولى وخلعاتني سبحان الله. بقيت تنقول ناري ياك ما جبتها مع عائشة فاس. لا حول ولا قوة الا بالله. ترينيت والله الا ترينيت الخوت، درت ال cardio. شو على الجمال، شو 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 الخوت على منظر. كتشوف هذا المنظر هذا ماشي مشكل. كما قلت لكم الخوت، دابا هذا محتوى ديالي اذا خدمتي خاصك ضروري ضرب شوية ديال الشماعه، ماشي مشكل. هذه هي الهبطه الثانية. دابا انا دخلت من لهيه الخوت، دخلت من لهيه شو من جيت هنايا. دابا هذه هي الهبطه الثانية، كاين جوج هبطات. اش كيداير الخوت هذا؟ ما عرفتش واش صايبوها الناس ولا تقادات غير مع الطبيعة تقادات، والله ما عرفتش. شتي الخوت الهبطه كي دايرة زوينة فيها الدريجات. يو الله يا سلام. انا جيت للبرايمه بغيت نعوم فيها، ولكن بانوا لي كاينين الدراري الصغار بزاف مع العائلات ديالهم كما تشوفوهم كاين مورايا. راكم عارفين ملي تيكونوا الناس والعائلات مع وليداتهم صغار ما تنبغيش نصور انا داكشي. المهم راه تبان لكم الخوت مورايا صافي en face معاها حتى هي. راه انا راه كنت لهيه، كنت في هذيك البلاصة لهيه فين كنت انا. دابا غادي نمشي وغادي نرجع في حالاتي حتى المول الكبير نمشي عاوتاني الطريق هادي كامل. دابا الخوت تلاقيت واحد الدراري تيتفرجوا فيا، dédicace الايه محمد رضا ويوسف، dédicace ليهم. راهم جالسين تيعوموا لهيه، جاو لعندي قالوا لي تنتفرجوا فيك، dédicace ليكم. يلا عندكم ما ديروش like. الله شحال الخوت، والله الا هاد المنظر هذا، هاد البلاصة هادي ملي يكون الماء هابط ضروري خصكم تزوروها الخوت، والله الا غير زوروها ما غاديش تندموا. كنحس بواحد الراحة نفسية زوينة زعما ملي كتجلس في شي بلاصة بحال هادي، كتشوف هاد المنظر هذا قدامك بحال هكا، تدور هنا وتلقى البحر، والله الا كتحس بواحد الراحة نفسية واعرة. شو واحد الحوت هنا هو تيعاون، واخا ما عرفتش واش يبان لكم ولا لا. هاي صعبة دايرة سبحان الله، صغيورين بزاف. عرفتي واحد الصورة عندهم تيطيروا. شو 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 ما ايوا ايوا ما شت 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 مشى ما سبحان الخالق، والله الا سبحان الخالق الخوت. واه شنو طرا ليا دابا الخوت؟ كنت غادي في حالي دابا انا، شوف كنت غادي نمشي في حالاتي، جاي من لهيه وصلت لهنايا، بان لي واحد الغارة هو مورايا هنايا، كانت فيه واحد بحال شي حيوان تما كنخشي، وانا فيا الفضول. شنو داير دابا انا؟ داير واحد ال batterie هنايا، واحد ال batterie خاشيه في الكاسكيطه كما قلت لكم. فاش جيت بحال هكا بغيت نطل، درت الكاسكيطه هكا ويطيح ال batterie. شوف وين طاح ليا الخوت، طاح ليا انا في هاد الشق هذا. عييت ما نخشي يدي، شو كي ولات ليا يدي، شو رجليا من هنايا ورجلي من هنايا عاوتاني. عرفتي دابا والله الا شي نص ساعة وانا مقاتل معاه، هو اللي جايب معايا هذا قرب يخوى، بقات فيه 39. عييت ما نتقاتل معاه ولكن صافي مشى. اصلا واخا نجبدوه نلقاه صافي خسر، حيت بقى في الماء مده طويلة. ولكن فيها خير، رانيا فيها خير، ما عندنا ما ندير، مكتاب الله هو هذا. نشوفوا كيفاش غادي نكملوا لكم هذا ال vlog اخوت بهاد شوية ديال البادر اللي بقى ليه. عندك شكون هذه اللعنة ديال عيشه؟ عندك شكون اللعنة ديال عيشه؟ الحمد لله الحمد لله والشكر لله. الله الله مشى ال batterie الخوت، ما عندي ما ندير، عيش ما نتقاتل باش نجبدوه كما قدرتش، كنقدر الله ما شاء فعل الحمد لله. وباش نختم هذا الفيديو هذا الخوت خاصني نقول وجهه النظر ديالي في الماتش ديال المنتخب، بحالي بحال صناع المحتوى كاملين، à part واش نديرو حنا محتوى ديال الكره ولا لا. شفت كاع صناع المحتوى سواء اللي تيديروا محتوى ديال الكره ولا لا هضروا على المنتخب، وتا انا غادي نهضر واحد الدقيقة ونقول الراي ديالي حتى انا بحال كاع الشعب المغربي. اول حاجة الخوت كنا مخلوعين، الدراري كانوا داخلين مخلوعين صراحة، كانت باينة فيهم الخلعة من الاول، خطه ماشي هذيك، اللعابه اللي دخلوا ماشي هما هذوك، ولكن كتبقى فرنسا فريق اللي قوي بزاف، ما يمكنش كيفاش تيطيروا بزاف ولا حرام، طيارات عندهم رجليهم مكيتين كيف ما تنقولوا. كان واحد الماتش كنا فيه حنايا ضعاف، المنتخب ديالنا كان ضعيف صراحة، ولكن هذه هي الكره قدر الله ما شاء فعل. والدراري ديالنا مساكن عاوتاني راه باش تعرفوا الخوت راه كانوا تيطيروا بزاف من ولاية لولاية، سير من عاوتاني من المكسيك عاوتاني ترجع للميريكان، راه كان واحد العيار تخيل صاحبي كل يومين كتضرب واحد 16 ساعة ولا 12 ساعة 8 سوايع ديال الطيارة، راه ما ساهلاش الخوت، راه صعيبة بزاف صراحة. ولكن الحمد لله حنايا نبقاو ديما نشجعوا الدراري ديالنا، وان شاء الله ان شاء الله غادي يكون شي حاجة زوينة غادي نديروها في مونديال اللي غادي ننظموه هنايا في المغرب في 2030 ان شاء الله. والله البارحة الخوت شفت واحد المنظر ملي سالا الماتش، قلت انا نخرج نضرب شي دويره نشوف الاجواء كيفاش دايرة تما عندنا في الحومه وهادي، نشوف الناس كيفاش غادي رياكتاو من بعد المنتخب. ولكن لقيت بزاف ديال الناس مساكن طاح عليهم الدم، وشفت واحد الديكور مبغيتش نصورو، واحد المراة مسكينه كتبكي بحال عرفتي شنو، واحد المراة من مور ما سالا الماتش والله الا لقيتها الخوت تبكي واحد البكا بحال مات ليها شي ولدها ولا مات ليها راجلها، ما عندها وليدات صغار وبنيتات صغار، لابسين المنتخب ودايرين هنايا الراية ديال المغرب وهازين مساك الرايات وداك الشيء، كانوا عوالين يفرحوا ساعة ما كتبش. الله الا شفت واحد الديكور بقى فيا بقات تبكي مسكين، وقدر الله ما شاء فعل الخوت، ما عندنا ما ندير، هذه هي الكره فهمتي، ماتش ليك ماتش عليك. بزاف ديال الناس بداو تيقولوا ديك الهضرة ديال السياسة، حيت دابا الناس نقاسموا لجوج، كاين اللي تيهضر بال logique والكره، وكاين اللي تيهضر بالعاطفه والسياسة، تيقول لك لا هذيك راه فيها داخله فيها السياسة وداك الشيء ديال ماكرون والحماق والفيفا. انا هذا الشيء هذا كاع ما تنهضر عليه، ما تنعرفلوش، ما نهضرش عليه. وصراحة كانت باينة كره، الكره هي اللي كانت باينة وال logique، خسرنا بالكرة صافي الخوت، هذا هو رضا بالامر الواقع، ما عندنا ما ندير. ولا اله الا الله محمد رسول الله. وان شاء الله باذن الله 2030 حنا اللي غادي نديو كاس العالم ان شاء الله. وهذا ما كان اخوتي، ال batterie غادي يخوى دابا، ما بقى حتى شي batterie، الاخر راه هو مشى مات مسكين، بقاو لي جوج في الدار وواحد هو اللي داير دابا في الكاميرا. وان شاء الله خاصني نمشي ناخذ شي باتريات واخا هما غاليين شوية، خاصني ناخذهم وماشي d'origine. هذا ما كان اخوتي، قبلوا علينا بهاد الفيديوهات هادو اللي تنديرو، تنحاولوا كما ديما تنقول لكم تنشطوا معنا شوية وتفوجوا معنا وتضحكوا. كان معكم خوكم محمود بيكالا رايدر، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. تحياتي لكم الخوت، والسلام عليكم. الله ما كرهتش الناس دابا شي نعسان.